سلام من محلف عند محلف وثني الترحيب ترحيب نرددها باسم يامي وقحطاني تفضل يا الزلامي مرحبا بك في محل الطيب مع اني عاطفي ولي الشرف لا صرت عرجاني انت قلت يا سلام وقلت مرحبا هلا يا مرحبا والكلب قال اللي تصيب تصيب وانا خصمك وصاحبك القديم ولا تعداني دروب القوم واجد وين ودك نتجه يا ذيب ولا تنسى تعرف المنطقه روقي وشيباني ايه بعد شفتك تشيل معامله تبغى لها تعقيب تباطاني لكن من يوم شفتك لا تباطاني ايه حرام الشعر يتعذب حرام الظلم والتعذيب وشرهتها عليك ولا تقول فلاني وفلاني أقول الحرص واجب والعرب ما يعلمون الغيب تمررها على واحد تحولها على الثاني مرقيها جيب الماني منزلها لبطن شعيب ليا دورتني بطراف ضلعت وقيت القاني أنا ماني وكيل دمع على العالم خطا ومصيب أبجلس في المدرج واتفرج وامسك لساني أبسكت في زمان اللجلجة والبطش والتخريب وببكي ما مهوى ذيك الليال وذيك الأزمان تفرج يا ولد شايق ولا فيها حرام وعيب هذي صارت على شانك وهذي صارت على شاني أظنك صرت قذافي تعرف اللي بوصف
وسط الجيبة تهبابك رح تحول لي بيا خوخن ورماني ما دام الله عطاني مثلكم مال وحلال وصيب بصوم وبعتكف حمد وشكر يوم الله عطاني ولا تفرح لي تاب الشنب والله عطاه شنيب تهرايم وصي شايق على العتبان من دانا الله ما دام انك وصلت المستوى ما في شيء صعيب لكنك لا تسوي لي مالك في ثوب شيطاني ما دام ان الولد مثل الاب ما فيه شك ريب عسى ربي خارج لا يجي له غير اخواني صحيح عياله ادبا ما تقلط مع عياله ديب وانا من فضل ربي ما سمو بالعجز جداني باغت منكم تضيع بلا الرفاقه والظنون تخيب لكن البل وراها ضبعت رقطة وسوداني يا قحطان العرب صيروا عرب لا ترجعون عريب نحول عنكم الشرع